لو جينا اتكلمنا على اماكن الجر، فشغل الجر دوت ليه اماكن معينه، يعني مش اي مكان كده وانا ماشي بالمركب هقول انا هنزل اجر. لا خالص، المفهوم ده غير صحيح وغير منطقي بالمره. انت عندك حوالي 5 اماكن. عندك من على حافه الشعب، ممرات بين الشعب، بيبقى في ممرات بين كل شعب تقدر تشتغل عليها. بعد كده عندك النقط البارزه، تبقى ماشي على عمق معين ومره واحده تلاقي العمق زاد بطريقه رهيبه فجاه، تقدر تجر جنب النقط البارزه ديت. عندك الجزر الصغيرة تقدر تشتغل وتصطاد جر من حواليها. وآخر حاجة عندك البحر المفتوح، اللي هو أنت بتشتغل على جزير وأعماق كبيرة جدا